سوف نعطيكم طريقة عمل ساوند إفكت، مؤثرات صوتية. تنزلون أول حاجة تطبيق الكاب-كات، هذا تطبيق الكاب-كات. بعدين تغشوا على الإعدادات، هذه أقصد. بعدين على المؤثرات، هذه مؤثرات الصوت. بعدين مؤثرات الصوت، وضغطوا هنا يعطيكم كل المؤثرات. عليكم تنزلوها، تكتبوا إضافة وتعضوها على دقة الفيديو. مثلا شوف ذا المؤثرات. وشكرا، وأتمنى أنكم استفدتم. لا تنسوا متابعتي على الفيسبوك على اليوتيوب. وشكرا، دمتم في رعاية الله.